الله إخوتي المتابعين من الجزائر في هذه التغطية الخاصة بالأمطار المتوقعة الخميس والجمعة على الجزائر. طبعا هناك أمطار سوف تهطل بعون الله على الجزائر، طبعا في أول وثاني أيام شهر رمضان المبارك. سوف نعطي بعض التفاصيل عليها على هذه الأمطار حسب موقع وندي. سوف نبدأ الآن. طبعا هذا نحن نتكلم على 17 يوم الخميس 17/5. لاحظ هناك توقعات بهطول أمطار على كافة هذه المناطق الساحلية على الجزائر، وكذلك أمطار متفرقة في وسط الجزائر هذا اليوم غدا. طبعا هذه الأمطار سوف تكون غزيرة على هذه المناطق، شرق العاصمة حتى تقريبا حدود تونس. يوم الجمعة أيضا هناك توقعات بهطول بعض الأمطار متفرقة هنا وهناك هذا فجر الجمعة. طبعا نحن سوف ننقل لكم حسب موقعين، موقع وندي والموقع الثاني. لاحظ الأمطار سوف تأتي في هذه المناطق، مناطق سوف تعود من جديد مساء غد الجمعة في هذه المناطق، وخصوصا المرتفعات، وتصل حتى بعض المناطق الليبية. هناك أمطار متوقعة وأمطار متفرقة على مناطق الجنوب الجزائري، هذا حتى منتصف ليلة الغد. بعض الأمطار سوف تكون غزيرة على هذه المناطق، طبعا قادمة من المغرب. سوف ننقل إليكم الموقع الثاني، هذا هو الموقع الثاني. أيضا لاحظ هناك توقعات بهطول أمطار على هذه المناطق ونسب أيضا بهطول الأمطار متوقعة على هذه المناطق. طبعا النسبة هنا عالية لهطول الأمطار. سوف نبدأ في تحريك البرنامج. لاحظ الأمطار سوف تكون في هذه المناطق وكذلك في وسط الجزائر وبعض ليبيا المغرب. طبعا كنا قد نشرنا عليها فيديو كامل. لاحظ في هذه المناطق أمطار غزيرة جدا. هذا بالنسبة ليوم غد الخميس أو بعد ساعات من الآن تتحرك بهذا الشكل. لاحظ الحركة، هناك أمطار جيدة في وسط الجزائر، في مناطق الوسط، مناطق الدواخل، وكذلك كافة المناطق الساحلية بأعماق عالية وبغزارة جيدة. حسب هذا الموقع يقول بأن الأمطار جيدة جدا. لاحظ الأمطار تبدأ من هنا تنتهي حتى هذه المناطق، وكذلك في هذه المناطق أمطار بحول الله. يعني نحن نذكر أكثر من مصدر لنتفاعل خير بعون الله، وخصوصا الأمطار زي هذه الأمطار. هذا بالنسبة لصباح الجمعة. الأمطار تختفي نوعا ما، لكنها تعود من جديد مع حلول المساء كما ذكر الموقع الآخر. في هذه المناطق لاحظ في هذه المناطق كلها أمطار بعون الله. لو ركزنا أو كبرنا الصورة أكثر لتظهر بعض المدن. لاحظ هذه المناطق التي سوف تظهر عليها. لاحظ هنا أيضا هناك أمطار سوف تهطل. ستيف على سبيل المثال سوف تهطل على أمطار. بالنسبة للمناطق الوسط، هذه هي المواقع، مناطق الوسط التي يتوقع أن تهطل عليها أمطار. لاحظ هذه هي. نعود الصورة كما كانت من جديد. سوف ننهي بعد قليل. لاحظ هذه المناطق سوف تكون عليها أمطار أيضا. لاحظ نكبر الصورة على هذه المنطقة خصوصا لأن هذه المنطقة يتوقع أن تكون عليها أمطار غزيرة. هذا مساء يوم الجمعة عند منتصف ليلة الجمعة. هذه المناطق الحمراء أمطار غزيرة سوف تهطل بعون الله تقريبا على هذه المناطق حتى تكون الرؤية أكثر وضوحا. لاحظنا هذه هي المناطق تقريبا. نأمل أن يكون الفيديو قد نال إعجابكم واستحسانكم إن شاء الله. أمطار خير وشهر خير وبركة على الجميع، وكل عام وأنتم بخير إخوتي، دمتم بخير.